السلام عليكم. معكم الدغمي صالح، استاذ تاع الماط والفيزيك. دونك هذا اول فيديو غادي ندير في لاشين تاعي. دونك هاد لاشين غادي نبقى ندير فيها لي فيديو في الماط وفي الفيزيك بالنسبه للسانكيام سيزيام باك و ابخي الباك. غنبقى ندير لي فيديو ان شاء الله حتى بالنسبه للعلوم المهندس. دونك غنبداو باول فيديو. دونك اول شابيتر اللي هي لا كونتينيتي دون فونكسيون نيميريك. دونك غادي نشوفوا لا كونتينيتي اون ان بوين. دونك امتى تنقولوا ان اف اي كونتينيو؟ امتى نقولوا ان اف اي كونتينيو؟ امتى فواحد لو بوين او مثلا اكس زيرو؟ امتى الا كانت ليميت كون اكس طونفير اكس زيرو تاع اف دو اكس ايكال ليماج. الله يرضي عليكم، ايكال ليماج يعني هذه هي هذه تكون ليماج. الا كانت هذه محققه تنقولوا اف اي كونتينيو، ما كانش محقق اف ني با كونتينيو او ديسكونتينيو. دونك باش تفهموا هاد الخاصيه مزيان، دونك ندير واحد ليكزامبل. اكزامبل مثلا ناخذ ليكزامبل الاول. ناخذ مثلا واحد لا فونكسيون اف دو اكس مثلا ايغال اكس او كاري موان اكس موان 2 على اكس موان 2 افيك اكس بيان سور ديفيرون دو زيرو، و ليماج تاع 2 تساوي مثلا 3. دونك لا كيسيون هي اف واش اف اي كونتينيو اون 3 بلوتو اون 2، واش اف كونتينيو في لو بوين 2. دونك باش نجاوب على هذا سوليسيون اش غندير؟ غنكالكولو لا ليميت كون اكس طون فيغ هاد العدد ونشوف ليميت كون اكس طون فيغ 2 تاع اف دو اكس تساوي ليميت كون اكس طون فيغ جو. شناهي اف دو اكس؟ هي اكس او كاري موان اكس موان 2 على اكس موان 2. الله يخليكم كاين اللي تيجي تيدير التعميل ولا تيدير الكونجوغي الفاكتوريزاسيون ولا يدير ديفيزيون اوكليديه. اول حاجه نعوض الغومبلاسي تعطيني فورم انديتيرميني. ديك الساعه نقلب على اين ميثود غادي ندير باش نكالكولي ديك ليميت. اول حاجه نعوض، مثلا نعوض تنحيد الليميت. كاين اللي تيخلي الليميت تيعوض وتيخلي الليميت. مثلا نعوض تيحيد الليميت. دونك نعوض اكس او كاري هي جوج او كاري موان 2 موان 2 على اكس موان 2. جوج او كاري هي 4، 4 ناقص 4 هي 0 على 0. دونك فورم انديتيرميني. دونك خرجت لي فورم انديتيرميني. خصني نقلب على شي ميثود بور كالكولي سيت ليميت. دونك ليميت كون اكس طون فيغ 2 اكس او كاري موان اكس موان 2 على اكس موان 2. دونك ملي تخرج لي يكون عندي اكس طون فيغ 2 شي عدد وخرجت لي 0 على 0، شنو هما لي ميثود اللي يمكن لينا نديرهم باش نكالكوليو هاد لاميت؟ شنو كاين؟ كاين الميثود اللي كاينين، كاين الكونجوغي، كاين ديفيزيون اوكليديان، كاين ليدونتيتي روماركابل، وكاين لا فاكتوريزاسيون. دونك كل طريقه عندها امتى ديرها بالضبط. مثلا الا كان عندي الغاسين تندير كونجوغي. الا كان عندي بويسونس 3 الفوق تندير ديفيزيون اوكليديان. كان عندي سو فورم ايدونتيتي روماركابل تندير ايدونتيتي روماركابل. سينو ندير فاكتوريزاسيون. هنا ما عنديش الغاسين، ما عنديش بويسونس 3، وما عنديش شي حاجه تكتب على شكل ايدونتيتي روماركابل. دونك غندير الفاكتوريزاسيون. ان شاء الله دابا ندير شي حصه خاصه هي بالليميت ان شاء الله، باش نوريكم كاع الطرق اللي كاينين وامتى دير اي طريقه امتى ديرها بالضبط. دونك هنا غادي نعمل ديما تندير اكس هذه الطريقه بلا ما نحتاج ندير دلتا. سي با لابي ديروا لي دلتا باش تعملوها، غنجي نعملوها نيشان. شنو الطريقه اللي تنديرو؟ تندير اكس ناقص هذا العدد اللي عندي هنا، ها هو. ولكن امتى نديرها؟ الا خرجت لي زيرو بحال هكا تخرج لي زيرو عاد نلحق نديرها. فاكتور اكس موان شنو تنقول هاد موان 2 فاش غادي نضربها باش تعطيني موان 2. هاد موان 2 فاش نضربها تعطيني موان 2، غنضربها في بلس 1. مفهوم؟ هنا واش عندي شي عدد؟ ما عندي والو، اذا تنخليها اكس. كون كان هنا عندي شي عدد تنزيدها هنايا. كون ماشي عندي جوج غندير هنا جوج. كان عندي هنا 3 ندير هنا 3 صافي على اكس موان 2. دونك جو في éliminer x moins 2 par x moins 2. donc on va obtenir quoi? donc limite x tend vers 2 تاع x plus 1. دابا نعوض اون فوا éliminer تنعوض. دونك غنعوض هي 2 plus 1 صافي 3. دونك هاد الريزولطا اللي خرجت لي شنو ندير؟ تنكومباريها مع ليماج. حاجه امتى تكون كونتيني؟ الا كانت تساوي ليماج، الا كانت تساوي ليماج. دونك غادي نكومباريها مع اف 2. شحال عندي اف 2؟ عندي تساوي 3، دونك تتساوي اف 2 بويسكو ليميت
تساوي f2 اش غادي نقولوا؟ غنقولوا دونك f est continu en 2. مفهوم؟ ناخذ اكزامبل اخر باش نفهموا اكثر. اكزامبل الثاني مثلا الا خديت f de x ايكال مثلا ناخذ x على غاسين 4 موان x مثلا نديرو موان 2 x هنا ديفيرون 0 و ليماج دو 0 ايكال 4. لا كيسيون نفسها واش f est continu en 0. دونك ملي تطرح هاد السؤال اش نديرش نحسب الليميت فقط سوليسيون تنحسب ليميت. دونك غنحسب لا ليميت تاعي ليميت كون اكس طون فيغ 0 تاع اف دو اكس ايكال ليميت كون اكس طون فيغ 0 تاع لا فونكسيون تاعي هي اكس على غاسين 4 موان اكس موان 2. تنعوض في الاول دائما اول حاجه نعوض 0 على غاسين 4 موان 0 موان 2 غاسين 4 سي 2 2 موان 2 سي 0 يعني 0 على 0. دونك فورم انديتيرميني. دونك دابا خصني ندير شي ميثود باش نكالكولي هاد الليميت. دونك اش خاصني ندير؟ دونك ليميت كون اكس طون فيغ 0 بعدا نكتبوا الليميت ونشوف اين طريقه غادي ندير. موان 2. دونك هنا الفرق بين هاد الفونكسيون هادي وهادي شنو هي الفرق اللي كاينه؟ نبين مزيان هنا هادي مع هادي شنو الفرق؟ هادي ما فيها لا غاسين لا والو هادي فيها الغاسين. دونك من تيكون عندي الغاسين شندير الكونجوغي نيش ندير الكونجوغي غندير الكونجوغي ليميت كون اكس طون فيغ 0 غادي ندير الكونجوغي اكس على غاسين 4 موان اكس موان 2. شنو الكونجوغي تاع هذا؟ ديما تنبدل الاشاره اللي عندي هنا ناقص غادي ندير زائد زائد 4 موان اكس بلس 2. ولكن خصني نضربها حتى في الفوق باش بحال ما درت حتى شي حاجه بحال بتي هادي مع هادي هي 4 موان اكس بلس 2. دونك لاحظوا الا درت ا موان بي فاكتور ا بلس بي شنو هي هادي؟ هادي سيت اون ايدونتيتي ريماركابل هي ا او كاري موان بي او كاري. الا نطبقوها هنايا ايكال ليميت كون اكس طون فيغ 0 اكس فاكتور غاسين 4 موان اكس بلس 2. يلا لاحظوا بحال لي ا في هاد الحاله هي غاسين 4 موان اكس و بي هي 2 ا موان بي فاكتور ا بلس بي هي ا او كاري موان بي او كاري يعني غاسين 4 موان اكس au carré moins 2 au carré. دونك الغاسين مع الاو كاري شي يوقع ليه تيطير غتبقى ليا اكس فاكتور غاسين 4 موان اكس بلس 2. دونك قلنا الغاسين مع الاو كاري يطير غتبقى ليا شنو؟ غتبقى ليا 4 موان اكس موان 4. تمشي هاد 4 مع هاد 4 تمشي هاد اكس مع هاد اكس اتونسيون تبقى لي واحد الموان اتونسيون مع هاد الموان حريميه ماشي بحال بلس دريويش. الموان تقدر تبدل لك كلشي حدي مع الموان هي ليميت كون اكس طون فيغ 0 هاد الموان نطلع هنايا غتبقى ليا غاسين 4 موان اكس بلس 2. الا ما دارش القوس خطا حيت هاد الموان داخل عليهم كاملين داخل على الغاسين ولا 2. الا ما دارش القوس خطا حيت هاد الموان داخل عليهم كاملين. دونك تساوي هي موان دابا نغومبلاسي غاسين 4 موان 0 بلس 2 اللي هي موان 2 بلس 2 اللي هي 4 موان 4 بلوتو ناقص 4. اش غندير هاد الريزولتا اللي خرجت لي تنكومباريها مع من؟ تنكومباريها مع ليماج. شحال عندي في ليماج انايا؟ عندي 4. شحال خرجت لي انايا؟ ناقص 4. دونك ماشي تساواش وبالتالي موان 4 سي ديفيرون ا اف دو 0 وبالتالي واش اف اي كونتينيو؟ لا. علاش؟ حيت خصك تحقق لي خصك تكون متساويين. دونك اش غادي نقول؟ غادي نقول كو اف اي ني با كونتينيو
en 0 مفهوم دونك ناخذ اكزامبل اخر عاوتاني الا خدينا عاوتاني اكزامبل اخر ناخذ الثالث نفهمو اكثر الا خديت واحد لا فونكسيون f de x égale مثلا racine x plus 1 مثلا moins 1 على x avec x différent 0 ou l'image de 0 égale ناقص moins 1 demi. Donc la même chose. واش الدالة f est continue en 0. يلا solution. solution تاعنا نفس الشيء خصنا نكالكولو ليميت quand x tend vers مثلا tend vers 0 حيت عندي انا في البوان 0 racine x plus 1 moins 1 sur x. اول حاجه ندير نعوض هي racine 0 plus 1 moins 1 على 0 اش تعطيكم 0 مشات 0 racine a هي 1 moins 1 1 moins 1 ça fait 0 هي 0 sur 0 وبالتالي c'est une forme indéterminée. وبالتالي خصني نقلب على شي ميثود. اش قلت لكم خرجت لي 0 على 0 شنو من لي ميثود اللي كاين 4 الكونجوغي ديفيزي اوكليديان ايدونتيتي روماركابل اي لا فاكتوريزاسيون. بويسكو عندي الغاسين شنو خصني ندير الكونجوغي racine x plus 1 moins 1 sur x. دونك شنو الكونجوغي ديجا شرحت شنو الكونجوغي في المثال اللي قبل. دونك الكونجوغي تاع عادي racine x plus 1 moins 1 ديما تنبدل الاشاره plus 1 sur x facteur racine x plus 1 plus 1 بحال ما درتش شي حاجه بشي هادي عادي بحال ما درتش شي حاجه. Donc a moins b facteur a plus b. C'est une identité remarquable. اش تبقى ليا هي racine x plus 1 au carré moins 1 au carré sur x facteur x plus 1 plus 1. Donc قلنا الغاسين مع الاو كاري شو وقع ليه تيطير اش غيبقى ليا x plus 1 moins 1 على x facteur x plus 1 plus 1 تمشي 1 مع 1 تمشي x مع x غتبقى ليا limite quand x tend vers 0 1 sur racine x plus 1. نعوض دابا الا عوضت بالزيرو اش غيبقى ليا 0 غتبقى ليا 1 racine a هي 1 plus 1 2 وهنا 1 ياك. اش غندير داكشي اللي تيخرج ليا اش ندير ليه تنقارنو مع من تنقارنو مع ليماج. شحال ليماج عندي انايا ليماج انايا عندي f de 0 égale moins 1 demi. انا الليميت خرجت ليا 1 demi اذا ماشي تساواوش. donc puisque limite quand x tend vers 0 تاع f de x différent f de 0 donc la fonction f n'est pas continue fine en 0 مفهوم. دونك جو بونس هذه الفقره الاخرى في لا كونتينيتي اون ان بوين يعني المثال الاخر. دونك الفيديو الجاي ان شاء الله غنشوفوا لا كونتينيتي ا droite et à gauche. يلا مع السلامه.